Manson on the beat. كان يا مكان في هالدنيا اثنين اخوان، كانوا كف بكف ولكن فرق بينهم الزمان. تبدا القصة لما كانوا واحد كالسند لواحد، ما يفرقهم حزنهم ساكنين في بيت واحد. والد متوفي وتركهم، امهم ماتت بمرض، لكن ورثوا بيت ابوهم، ورثوا مزرعة وارض. العيون الصد عليهم بين الحاسد والبغض، لكن هذا ما منعهم انه يحقق الغرض. عاهد ربنا نبقى اخوة مهما تشتد المصاعب، بالسراء الضحكة وحدة وكنا نحزن بالمتاعب. زرعوا ارضهم سماد وصارت تثمر بالحصاد، كل من قانع بنصيبه مهما قل ومهما زاد. فجأة الزرع اللي بيها يذبل، تهجم موجة من الجراد، حولت يابس كل شي اخضر، حولت كله ابيض سواد. الاخوة قالوا والله رازق خلي نزرع من جديد، ورجعت افضل من قبلها الثمرة بالضعف تزيد. أرضي صارت بس علي، اخواني غدروا بي، جيت أنا اللي حاميهم، كبروا وهشموا عظمي، نسى كل شي اللي سويته، نسى أنا اللي ربيته، حتى لو أرض عطشانة أرويها له في دمي. لكن ليلة من الليالي طب حرام البيت الاخوة، طامع ياخذ من ارضهم هذه الارض اللي بيها ثروة، لكن هم كانوا اقوى وما قدرهم هالغريب. ليلة بليلة ظل يحاول لكن يفشل ويخيب، قرر بالمكر يحقق انه يوصل لارضهم. كانت الفكرة الوحيدة انه يتفرق شملهم، ناس غريب يوسوس لهم حتى ارضهم تقسم. قال له انت الاخ الاكبر لازم تاخذ نصف الاعظم، لازم تاخذ بنصيبك وانت حصتك منها الاكبر، كيف تساوي ويا اخوك وهو حصته منها الاصغر. شبت بينهم عداوة بدلت المحبة قسوة، فكروا بالمكاسب أكثر مما فكروا إنهم أخوة. حتى الحقد اللي خلفوه يبرد والغريزة تقنع، فعلا قسموا أرضهم كل من بنصيبه يزرع. أصبح الحصاد أقل والجراد اللي يهجم أسرع، قصة ما خلصت بعدها خلي للنهاية نسمع. أرضي صارت بس علي، اخواني غدروا بي، جيت أنا اللي حاميهم، كبروا وهشموا عظمي، نسى كل شي اللي سويته، نسى أنا اللي ربيته، حتى لو أرض عطشانة أرويها له في دمي. ثاني ليلة ناموا الاخوة والحرامي عينه تسهر، شب حريق بنص ارضهم وتلف حصة الاخ الاكبر. صدمة صارت عنده يخسر، زرع نار تحوله اصفر، والغريب براسه وسوس الحرق اخوك الاصغر. لازم ينقتل يعاقب، احرق ارضه ومنه اثر، هو عاجز وانت تقدر ماكو منه لارضك اخطر. شب نزاع بين الاخوة كل من بالقتل يباشر، ضربة بضربة وجهوها تحول العطف خناجر. ما حد وقف النزاع والحرام ظل يراقب، حقق بينهم خلاف كان الثامن بالعجائب. حلمه يتقرب يشوفه وتصبح الارض نصيبه، صدر الاخوه ما هو واحد سهم التفرقه اللي يصيبه. النتيجه الاخوه ماتوا اخ ويهدى اخوه بطعنه، هذه القصه بينا اشبه واحنا بنص ارضنا ضعنا. والحرام اللي نصحنا الغايه يتفرق بعضنا، كل شي بالدنيا لنا عبره واحنا بكل شي ما اتعظنا. أرضي صارت بس علي، اخواني غدروا بي، جيت أنا اللي حاميهم، كبروا وهشموا عظمي، نسى كل شي اللي سويته، نسى أنا اللي ربيته، حتى لو أرض عطشانة أرويها له في دمي. أرضي صارت بس علي، كنت أنا اللي حاميهم، نسى كل شي اللي سويته، أرويها له في دمي.